السلام عليكم les amis، الفني ديالي، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيدة وفي احسن الاحوال. كي درتو مع الصهودات؟ صيفتو؟ كاين شي تبحرات؟ ايوا سيدي بصحة والراحة اللي سافر واللي تبحر، يخلي لينا حقنا فين نتبحروا حتى حنا في ال congé ان شاء الله. اليوم جيتكم ب collection جديده، موديلات جداد. الصراحة جيت partager معكم un large choix، شي حاجة زويونه. وجدنا لكم des modèles اللي غزالين صيفيين تحت الطلب ديالكم. à chaque fois كتصيفطوا لينا الوان وهكا ما كاينينش عندنا في المحل. ايوا دابا هذه هي l'occasion باش ن partager معكم اشنو وجدنا و la collection الاخرى ما شاء الله. شوفوا لي هاد اللوينات، شوفوا لي الخدمه، شوفوا لي tissu، تبارك الله كنخدمو qualité زوينه. حتى الخدمة تنخدمو شي حاجة غزاله اللي تلبسيها وانتي مرتاحة فيها، و pièce بحال خيطيها لراسك، ماشي كتكوني لابساها وباينه الكرا ولا لابساها انتي و 6000 وحده في القاعه. شوفوا ليا عشاق البياسات روميين، شوفوا ليا les styles robes. هاد la pièce هادي حماقوا عليها البنات في انستغرام، surtout البنات ديال انستغرام. راه ما كذبش عليكم، une fois postيتها في انستغرام story كلشي البنات كيسولوا عليها، و vraiment في اللبسه كتجي خطيرة وواعره. عندنا فيها deux couleurs، هذا وال mauve pâle، جوج لوينات اللي خدمنا فيها فقط، mais غادي نخدموا فيها بالحق style اخر. ما كنبغوش نكثروا من نفس الموديل باش ما يكونش داكشي مطلي بزاف. شوفوا ليا الناس ديال ton sur ton، شي حاجة زويونه، بياسه محيطقه مخدومة بزوقت المعلم، اللون في اللون، شي حاجة اللي غتلبسيها وكتحسي بها تكشيطه ديالك، تكشيطه خيطيها، ماشي شي حاجة اللي سواقيه، pardon. شوفي ليا هاد البيج، كنتي ماما العريس، ماما العروسه، كنتي عروسه باغا ديري l'acte ومناسبة هكا خفيفه. صراحة راه la couleur ديالها ما باينش، mais vraiment بياسه بلديه بعقلها. اش كنقولوا بياسه بلديه؟ يعني بلديه هماويه ب l'organza، يعني داكشي ديالك لالا عزيز وغالي. شوفي ليا هاد ال mauve pâle، هادي نفس style ديال الموف الاولى، حتى هي غزاله البنات، شي حاجة ما دايراش وما غتلقاوهاش في location في اكادير. هادي انا نقولها لكم من عندي. هاد ال marron نفس style ديال الموف اللي صورت لكم في المانكا، بياسه مخدومة بزوقت المعلم، بياسه مبطنه، الفتيحات في الجناب، داكشي هماوي غزال. الله يعطي الصحة للصنايعيه ديالنا والمعلمات ديالنا، ما نكروش الخير ديالهم. الصراحة يصبروا علينا وعلى الضغط اللي عندنا. vraiment راه حنا شنو نقول لكم، ماشي بزاف باش بدينا، mais الحمد لله كاين واحد الطلب كبير على السلعة ديالنا وعلى المحل ديالنا. ما نعاودش لكم الصراحه، اللهم بارك وشكرا للثقة ديالكم فينا. شوفوا لي هاد la couleur هذا، هاد ال rouge brique، هي حتى هي pièce اللون في اللون، مغلفه بالبيج، مخدومة هي بصفة بلديه. الصراحة غزالين هادو. انا خصيصا عندي des clientes كيموتوا على اللون في اللون، تيتسطاو على اللون في اللون. مخدومة شوية غير بالدبانه، يعني داكشي خفيف ظريف، بياسه اللي تقدري تلبسيها. راه كاينين الله يحسن العوان اللي ما تيقدروش على الثقال، على الحجار، ال perlage والطارز وهذا. راه كل واحد تيلبس، راه قالك لبس قدك يواتيك. وهاد ال modèle، pardon، عندنا فيه ال beige بال bordeaux، حتى هي نفس الخديمه، الثوب طايح، يعني شي حاجة اللي تلبسيها وانتي مرتاحة بحال la pièce خادمها لراسك كما قلت لكم. عندنا فيها هادي حتى هي مغلفه بالبوردو، نفس الخديمه بالدبانه، السفه بلديه، يعني داكشي مخدوم على اليد، وهذا هو l'essentiel عندنا في المحل. يعني ما تلقيش بياسه مشنتفه، بياسه مقطعه وحنا معلقينها وهذا، لا، هادشي ما عندناش. وشوفوا لي هاد ال burgundy هذا الصراحة داك العام دار خبله في العيالات، كلشي تقلب على هاد اللون هذا. حتى هي مخدومة غير بالضفاير بزواقه المعلم ومرشوشه بشوية د ال perlage، شوية د المهرس، غير هكا باش يعطي les brillants. الصراحة وجدنا des collections اللي هما مختلفين. يعني الا كتشوفوا معايا هاد la collection اللي حطينا دابا ماشي هي اللي حطينا قبل. وهاد اللون هذا خطير خطير، هاد ال pistache هذا مغلف بالموف، الصراحة كيجي غزال في اللبسه. هاد les pièces اللي حطيت لكم باقي غادي نحط لكم فيديوهات قصار ملبوسين لابسينهم les mannequins فاش درنا shooting. غادي نحط عرفتي الهبال الهبال، انا وسطوني انا اللي زعما خدماهم وهكا ودايزين من تحت يدي وسطوني في اللبسه فاش لبسوهم العارضات. شوفوا ليا الجريئات اللي كيتسطاو على هذا اللون هذا، اللي كيزعموا على هذا اللون. Vraiment هاد la couleur كيجي زوين خطير، surtout السميمرات. حنا السميمرات يجي معنا هاد اللون كيصرعنا صراحه. هاد la couleur غزاله وكتجي فنه، حتى هي pièce بلديه مخدومة غير بالشفه بلديه هكا. صافي، وصراحة كنحرصوا دائما على نوجدوا موديلات اللي يكونوا في المتناول ديال الجميع. اش كنقصد المتناول؟ شوفوا لي هاد la pièce، حتى هي هاد البياسه مطروزه مرشوشه هكا بال perlage. وصراحة كاين من نوريكم، راه ماشي غير هاد les pièces اللي دخلنا، راه كاين بزاف ديال الموديلات. صراحة كاين بزاف ديال الموديلات، غير ما نقدرش زعما ن partager معكم كلشي ولا نصور لكم كلشي. وحتى فاش كتقولوا لي علاش ما كطولي وهكا ما كتصوريش لينا وهادي، vraiment كنبغي نصور، mais المشكل هو يلاه كنبدا نصور كتدخل شي cliente وهكا، cliente تجرك cliente، صافي مشات الوقت. الليل يلاه كتسالي، يلاه كتبغي تمشي ترتاحي وهذا. وشوفوا لي البنات اللي كيطلبوا لينا les chokers، راه دخلناهم، دخلنا les accessoires جداد، دخلنا التيجان، les chokers، les boucles، دخلنا هكا les colliers. شوفوا لي هاد الزاز هذا شحال زوين. الصراحة كاينه large choix في المحل، يعني انا كن partager معاكم غير لقطات هكا، واللي بغى يشوف السلعة كلها مرحبا به. المحل كاين في الهدى بالضبط مورا مدرسه الواحه. مرحبا بكم، نتمنى ان شاء الله زعما هكا يعجبكم الموديلات. ما كرهتش تشاركوا معايا في الاراء.